ازيكم يا حبايبي؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. صباحكم عامر ان شاء الله بذكر الله. النهارده هعمل رز معمر وهعمل السمك. دي اول مره استخدم فيها البرام ده، فدهنته بالزبده، يعني اهو دهنته كده بالزبده اهو. هو المفروض كده يعني اهو، عشان يعني يتشرب بقى كده اهوت مع بعض، وهدخله فرن عالي فاضي وهو فاضي. هعلي بقى كده اللون يتصمت بقى، تقريبا بيقولوا كده يتصمت او حاجه زي كده اهو. يا حبيبي هنا بقى اهو، حطيت عليه من تحت، هطفي عليه برضو من فوق اهو. اهو اهو شايفين ريحه السمن بتاع الزبده البلدي فيه جميله قوي اهي. هسيبه بقى كده يبرد، وبعدين ايه، امسحه، وبعدين مش هغسله بقى، احط فيه الرز على طول. هطلعه بقى على نار الفرن كده، بسم الله الرحمن الرحيم يا رب اهو. طلعته من فوق اهو. يا حبيبي معاكم بقى الطاجن اهو، بعد ما عملته في الفرن. دهكته يعني بالزبده زي ما انتوا شفتوا كده، ومعايا الرز اهو غسلته اهو. هحط بقى الرز، انا مسحته بمنديل مطبخ الاول، طلعت الزبده اللي هي كانت بيه في الفرن يعني اهو. هحط بقى عليه حته قشطه اهو، حته قشطه اهي، دي قشطه صفرا اهو، قشطه بقري. هجيب بقى شويه ملح عشان ادعكوا بقى القشطه مع الملح اهو. واحط بقى شويه زيت اهو. هدعك بقى القشطه كده مع الرز، هدعكها بقى بايديا كده وارجع لكم تاني اهو. هنا كل الرز بقى اتغلف بالزبده كده اهو. احط بقى اللبن، انا حاطه عيار الرز قد عيار اللبن، بس هبقى ازود ايه، يعني قد كوبايه ميه كده. بعدين هو اللبن البقري اصلا يعني ما بحبش لما بعمل بلبن بقري ما بحبش ازوده ميه يعني، لانه كده كده بيبقى خفيف اللبن البقري، بس بيبقى جميل والله. هزوده بقى برضو شويه ميه وشويه لبن اهو. يا حبايبي كده خلصت اهو. وهاخد بقى معايا الشفشق الميه باللبن، يعني حطيت ربع كوبايه ميه كده وبقيته لبن اهو. شوفوا زي الفل اهو. كده يبقى العيار بتاعه مظبوط، شايفين كده يبقى عياره مظبوط، كده عيار الرز مظبوط اهو. هدخله بقى معاكم الفرن كده واوريهولكم وهو في الفرن اهو. يا حبايبي حطيته في الفرن بقى اهو. شوفوا شكله والله زي الفل، شكله يفتح النفس ني والله اهو. انا معليه عليه اهو، على ما يغلي بقى كده واوطي عليه، واقوم انضف السمك بقى. هرجع لكم تاني كده لما يتشرب. شايفين يا حبايبي انا معليه من تحت وموطيه خالص من فوق اهو. شايفين وشه؟ قلت لكم الفراش كده اهو. شايفين وشه جميل زي الفل. انا اول مره اعمل هنا في الرز المعمر في الفخار ده. يا رب يا رب يا رب يعني يبقى مظبوط. بس هي ريحته طالعه جميله قوي، عشان كنت دهناه بالزبده يعني الاول البرام، والزبده كده يعني ايه خدت ودت فيه، وما غسلتوش بعدها، انا مسحته بمناديل مطبخ زي ما قلت لكم اهي. زي الفل والله اهو. يا حبايبي هو كده وشه احمر. انا لفيت بقى اللي هي اللي فوق، العيون اللي فوق، وشه احمر وخلاص. انا مش عايزاه يحمر اكتر من كده بقى اهو. ماشي، هو يدوب بيغلي اهو، وهيتشرب كده، وهوطي الفرن عليه خالص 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 اهو. يا حبايبي انا اهو السمك بقى جبت، قلت انضفه وانا قاعده هنا بقى قدام الفرن اهو.
اهو ماشي اهو. هو صغير اهو اهو، بس هو كله بطاريق اهو. شوفوا شوفوا قلبه كله بطاريق اهو. شوفوا حتى شوفوا الصغيرة فيها بطروخ اهي. ودي برضو فيها بطروخ اهي، شايفين؟ هو انا منضفه لسه ما غسلتوش اهو. كله فيه بطاريق والله اهي اهو. قليل اوي اهي، دي ما فيهاش، قليل اوي اللي تلاقيه ما فيهاش اهي. حتى الصغيرة خالص اهي فيها بطروخ اهي اهي. دي ما فيهاش برضو اهي. ودي ما فيهاش، ودي صغيرة ما فتحتهاش لسه. ودي ما فيهاش، ودي فيها اهي بطروخ. ودي فيها بطروخ اه. شوف اهي اهي فيها بطروخ اهي. كله والله فيه بطاريق اهو اهو اهو. شايفين اهو بطروخ اهو، بس هو لسه ما اتغسلش، السمك لسه ما اتغسلش اهو. دي فيها برضه اهي صغير اهو اهو. دي برضه فيها بطروخ اهي، شايفين اهي. ودي برضه فيها بطروخ اهو اهو اهو. لا دي ما فيهاش، بس هو احنا بنحبه يعني، هو بقى مبطرخ كده ما شاء الله عليه. هو ما جالناش بقاله فتره اهي. دي مبطرخه اهي. اللي هو بتاع السمك ده ما جالناش بقاله فتره كبيره من قبل رمضان اهي. دي فيها بطروخ برضه اهي. كله ما شاء الله مبطرخ. وهدبق بقى كام سمكية كده كبار ليوسف اهي زي دي كده، وهقليهم له زي دي كده وهقليهم له، لانه ما بياكلش المشوي اهو. هو في المرحلة دي بقى يا حبيبي حطيت حتة الزبدة اهي، شايفين اهي اهي. وهطلعه بقى وهغطي عليه وجبت السمك اهو اهو عشان هشويه اهو اهو. شايفين اهو اهو يا حبيبي، شايفينه اهو. شوفوا الزبدة جميلة ازاي عليه، وهو شكله جميل ما شاء الله. الله اكبر والله اهو، ولا ريحته الله اكبر. والله يستاهلكوا يا حبايبي، يستاهلكوا اهو يا حبايبي. هغطي بقى عليه عشان يطرى كده شويه اهو، وشه يطرى شويه اهو. ودي بقى الدقه بتاعت السمك، وادي الرده، وادي السمك اهو. الفرن بقى بعد الرز ده كان هدى شويه، رش يعني عليت العيون، ورشيت بقى شويه ملح اهو. دي بقى السمك انا بدرته بالرده. واحده جارتي بتقول لي يا قروبه انت بتنضفي السمك ازاي وبتسيبي البطاريق فيه؟ يعني هو عادي يعني، مش عارفه والله يعني، هي مش عارفه تعمله ازاي. هوريكم كده اهو اهو اهو. منضفه البطروخ فيه عادي يعني، مش ما انا بقول لها يا بنتي ده مش معجزه يعني، بتقول لي لا ازاي اهو. اوريكم برضو فين السمك اللي فيه بطاريخ. البطاريخ راحت فين اهو اهو. متنضف فيه بطروخ، متنضف حتى الصغيره هي متنضفه وفيها البطروخ. مش عارفه يعني هما ما بيعرفوش يعملوها ليه اهي اهي. دي برضو صغيره ومتنضفه وفيها البطروخ اهو. هبدر بقى دول واحطهم اهو. اللي استوى بقى هنا حطيته على الباب اهو عشان هشده اهو اهو. احطه بقى على في المصفى دي. بس اني بصور بقى معلش اعذروني. لو وصلت لحد السمك بقى هنا ضغطي لايك وشيري الفيديو. دعوة حلوة من قلبك كده لأم يوسف عشان نكبر بيكم ان شاء الله اهو. هطلع بقى يا حبيبي واحط عليه اهو يا حبيبي. بطلعه بقى من الدقة اهو اهو، وارصه بقى ايه في المصفى اهو. بيصفى بقى كده براحته خالص اهو اهو. انا ضربه الثوم مع الكمون مع الليمون مع الفلفل مع الخضار مع طماطمايه مع شويه زيت اهو. الزيت عشان تفصل القشره
من السمك، عشان العيال ما بيحبوش القشره السمراء. اهو يا حبايبي اهو. شوف بقى اللي في الفرن اهو. هنقلب بقى اهو معاكم. انا ايدي سمكية طلعت مولعة، لسعت لي ايدي صوابعي الاتنين اهو. شايفين؟ ما شاء الله زي الفل والله. احنا بنحب السمك الصغير ده، جميل بنحبه يعني. ابو يوسف عندي يعني بيعشقه والله اهو. شوفوا عشان ما اطولش عليكم الفيديو بقى هطلعه اهو يا حبايبي. خلصت بقى الرز المعمر اهو، وادي السمك، وعملت بقى السلطات اهي، وادي البتنجان المقلي زي ما وريتكم، والسلطه التانية، وادي بقى السمك المقلي. ومرات عمهم كانت عامله كوماك كده طري، جابت لهم كوماكتين طريين، وادي بقى السمك اهو. والله ولا اطعم ولا اروع من كده اهو. ربنا يصلح حالنا وحالكم يا رب. وما تنسوش بقى لايك وشير للفيديو، وما تنسونيش بقى بدعوة حلوة من قلوبكم كده. ربنا يصلح حالنا وحالكم يا رب.